كله مضبب التليفون. مضبب كان مضبب. السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحة؟ اش كتعاودوا؟ وغيبت عليكم غيبت عليكم، عاد سمحوا لي مع الظروف. عندي واحد التليفون اخوتي كيعمر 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 وما كنعرفش نمحي. دابا محاتو لي بنتي ودارت واحد الكيكه، انا ما كنتش معاها وجيت صيبتها صايباتها، قلت لها راه غنشارك معاهم، غنهضر معاهم، نسول فيهم ونقول لهم كي دايرين. قلت غنسول فيكم، ماشي الغرض هو الكيكه، قلت ندخل نسول فيكم ونقول لكم كي دايرين، كي دايرين مع الصحيحة. دابا انا جيت نشارك معكم هاد الكيكه، هي صايباتها ايمان، ما عرفتش اش مدايره فيها. المهم لا بغيتو شي حاجة دخلوا عادية كضحك عليا. المهم قلت نشارك معكم هاد الكيكه. نجيب موس نقطعها حداها. يلا جيبي الموس، قالت هي غتجيب الموس وتقطعها وتوري لكم. اي والله يخلف عليها مسكينه، جات عندي واحد 4 ايام، جات جلست معايا واحد 4 ايام، واخا دايرة في هاد الصينية كبيرة ماشي مشكل. دابا حنا ما كناش بنصوروا. انا قلت لها ايمان واستغربت هاد الكيكه، قالت لي صايبتها، قلت لها بغيت نصورها ملي جلست دايرة في الصينية ما درتهاش شي طويصه المقاد. قلت لها ماشي مشكل. المهم هي كتقطعها معكم، ها هي شفتوها كتجي على هاد الشكل، هي كطلع على الكيكه تبارك الله، كتجي غزاله، كتجيها درتها معمره ب la crème. ها انتي راه درتيها la crème، عمرت انا كنقسمها من وعمرتها ب la crème. وسعيد اش غياكل؟ درت زعما راه ما درتش ليه الكوك حيت هو ما كياكلش زعما. ايوا و la crème هو كياكلو عادي، داك النهار كان كياكل قال لك زوين، درت شي غير شوية كالو شي نهار انا ما كتشوفو ما كياكلش la crème. ها انتوما حيت ولدي ما كياكلش كيكة ب la crème، خصو كيكة عادية عادية عادية. شهيتها ب la crème. ايوا دابا هي دارتها، هي بغيت نشاركها معكم، قلت والله ما نشارك معكم هاد الكيكه خوتي. المهم علوا هاد الفيديو، عاونونا في هاد القناة، عاونونا الحباب ديالنا العزاز على قلبنا، الكبيدات ديالنا الغاليين الغاليين على قلوبنا، عاونونا بالدعاء وبال partage في هاد القناة، وتفرجوا الفيديوهات عاديين ما فيهم حتى حاجة. المهم تفرجوا مع ولادكم، مع صحابكم، مع حبايبكم. ها هي دارتها في التفصيل. ايوا قطعيها بالعاشق وذوق شو كي جات. ها هي مشات تجيب الموس، دارتها في الطبيصل. ها انتما نزومي عليها، نقرب لكم الكاميرا. ها هي. ايوا تجيو نوريكم الكيكه ديالنا. ها هي شفتوها تبارك الله كي جات تحس السفنج، جات غزاله. ها هي. ايوا حنا شاركنا معكم هاد الكيكه، بغينا نخرجوا للربيع، كنا غنديرو اتاي ونديرو نديو على الربيع ساعة ما غنديو والو. دابا العصر فات، اللي بغا يمشي للربيع خصو يمشي بكري. ها ما غندير نديو لا اتاي لا والو، غنمشيو عاد نخرجو ندورو نديرو شي دوير. واش حلوة بزاف؟ انا خوتي ما كناكلش حلاوة، كيديروها لينا خصها. دابا هي ما عرفتهاش واش حلاثه شوية، واقيلا حلاثه بغات تاكلها هي بوحدها، عاد وحشت الكيكه. انتم المشاهدين بسم الله بسم الله على بركة الله. الشكلاط الحلو، كيكة المحلوه واخا هكاك حلاوة. المهم ماشي مشكل، انا عندي السكر هابط هاد يومين، كيطيح لي السكر. المهم انا شاركت معكم. شحال فيهم دقيقة؟ 4 دقائق صافي. يلا بسلامه. يلا السلام عليكم المشاهدين، وتابعونا في الفيديوهات ديالنا.